تعرف أن بعض البحار تتوهج في الظلام بألوان ساحرة؟ هذه الظاهرة تسمى البحر المضيء، وتحدث بسبب الكائنات البحرية الدقيقة التي تصنع ضوءًا بنفسجيًا وأزرق. عندما تتحرك الأمواج، تتلألأ المياه وكأنها مليئة بالنجوم الصغيرة. الناس يقفون مندهشين أمام هذا الجمال الطبيعي، ويشعرون وكأنهم في عالم آخر. وفي النهاية، منظر البحر المضيء ليلاً يعطي إحساساً بالسلام والهدوء والدهشة التي لا تنسى.